اللهم إني أطعتك في أحب الأشياء إليك وهو التوحيد، ولم أعصك في أبغض الأشياء إليك وهو الكفر، فاغفر لي ما بينهما يا من إليه مفري، آمني مما فزعت من إليك. اللهم اغفر لي الكثير من معاصيك، واقبل مني اليسير من طاعتك. يا عدتي دون العدد، ويا رجائي والمعتمد، ويا كهفي والسند، ويا واحد يا أحد، يا قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أسألك بحق من اصطفيتهم من خلقك ولم تجعل في خلقك مثلهم أحدا، أن تصلي على محمد وآله، وتفعل بي ما أنت أهل. اللهم إني أسألك بالوحدانية الكبرى والمحمدية البيضاء والعلوية العليا، وبجميع ما احتججت به على عبادك، وبلا الاسم الذي حجبته عن خلقك فلم يخرج منك إلا إليك. صل على محمد وآله، واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، إنك ترزق من تشاء بغير حساب.